عليكم برباحكم حبيباتي. ثالث رمضان البنات راهي وجدت عندنا القندوره هذه. بالنسبة للبنات اللي راهم يقولوا لي ام عبد الرحمن الفتله وما دخلتيش فيها ال cassis، الاغلبية انا عندي الفتله ما ندخلش فيها ال cassis، c'est rare وين ندخل فيها ال cassis. حاجة واحدة ندخل فيها ال cassis كي يعودوا الريش هادو فارغين، مادامهم دايرين فتله. ها شوفوا البنات فتله نرشقهم كيما هكا برك، تجي مع قندوره باهيه معمره. شوفوا كيما راكم تشوفوا هكذا، وما نديرش فيها ال cassis. وكاين اللي تحتاج نديرو فيها ال cassis نديرو فيها ال cassis. دوك ايامات راح نديرو وحده فتله ونعمروها بال cassis، parce que علاه مولاتها خيرت الريش تاعها يكون فارغ نديرو فيه cassis bombé. بما انه هنايا ال cassis تاعنا كامل en double راح قاعدين نحطو كيما هذه، راهي جاتني كل معمره بنات فتله، وانا زدت حطيت فوقها هذا ال perlage باش تجي تحفة على تحفة. هذا ما كان، صحة فطوركم وصحة سحوركم وينعاد عليكم بالصحة والهنا. المهم البنات بارطاجيو la vidéo ومرحبا بالجميع.